هذا وتحتفل مملكة البحرين باليوم الوطني السعودي 88 الذي يحل في 23 من سبتمبر من كل عام لتكتسي أبراج البحرين باللون الأخضر المميز للعلم السعودي. يأتي احتفال البحرين باليوم الوطني السعودي تعبيرا عن روح المحبة والتعاون التي تجمع الشعبين والقيادتين البحرينية والسعودية، إضافة إلى ما تنفرد به العلاقات الثنائية بين المملكتين بالعديد من المميزات والخصائص المهمة تجعل منها نموذجا في العلاقات العربية العربية، ولما يجمع بين الشعبين البحريني والسعودي من تلاحم ووحدة المصير المشترك.